صفحات من اجتهاد السابقين لننظر كيف سبقوا. إنهم بشر ليسوا معصومين، لكن أعمالهم وعباداتهم كأنها خوارق. رغم أنهم بشر، لكن ما بلغنا عنهم كأنهم ليسوا بشر. وهذه صفحات من اجتهادهم لنسابقهم ولننافسهم، فهيا بنا ننافس. فهذه أبواب الجنان مفتحة في رمضان، هيا، فالطريق ما زال مفتوحا وممهدا، والباب ما زال مفتوحا لم يغلق، ورمضان فرصة للسباق إلى الله سبحانه وتعالى، والمنافسة على أشدها، والفرص في رمضان أعظم وأيسر وأقرب. هيا بنا نسابقهم، وتعالوا لننظر كيف سبقوا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، مع حلقة جديدة وصفحة جديدة من صفحات اجتهاد السابقين، ومع الإصلاح الذي هو رسالة الأنبياء الذي أرسل الله عز وجل الرسل لأجلها. فيقول شعيب: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. فقد بعث الأنبياء للمعنى الشامل للإصلاح، لإصلاح القلوب وإصلاح العقول، لإصلاح الفكر، لإصلاح الأعمال، للإصلاح بين المختصمين والمتشاحنين، لإنماء روح السلام والمحبة بين الناس. هذا في الحقيقة هو رسالة الأنبياء، والساعون في الإصلاح على طريق الأنبياء يسيرون، والمتشاحنون أبعد الناس عن مغفرة الذنوب. تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في صحيح مسلم، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كان بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. فالشحناء سبب للبعد عن المغفرة والرحمة. ولذلك كان السابقون من السلف ومن بعدهم حريصي الاهتمام جدا بتلك العبادة، ويخشون أن لا يغفر لهم، فيجتهد الواحد منهم في أن يكون محبا للناس، لا شحناء بينه وبين الناس. وهذا الصحابي الجليل الذي ضرب أروع الأمثلة ولم نعلم اسمه في مثل هذا المقام، لما دخل على النبي صلى الله عليه وسلم وقال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: سأريكم رجلا من أهل الجنة، أو يدخل عليكم الآن رجل من أهل الجنة. فتتبعه عبد الله بن عمر وكان شابا صغيرا 3 أيام ولم يجد من عمله شيئا زائدا عن أعمال باقي الصحابة. فلما سأله قال العبد أو قال الرجل: إنني أبيت وليس في صدري شيء لأحد. علو شأن وهمة في شأن صفاء القلب للإصلاح بين الناس، فهو يصلح بينه وبين الناس أولا قبل أن يصلح بين الناس بعضهم البعض. لذلك كان الأوزاعي رحمه الله يقول: ما خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة في إصلاح ذات البين، ومن أصلح بين اثنين كتب الله له براءة من النار. هذا اجتهاد من الإمام الأوزاعي رحمه الله، ينبني على استقرائه لأدلة القرآن والسنة في قضايا الإصلاح، كما قال ربنا تبارك وتعالى: والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح، يعني ستحاسب حسابا شديدا الأنفس الشح. ودخل رجل على محمد بن كعب القرظي فسأله الجلوس معه: أين كنت؟ قال الرجل: أصلحت بين قوم، أنا كنت في مشوار، أصلح بين عائلتين، أصلح بين زوجين، أصلح بين صاحبين، أصلح بين جارين، أصلح بين قوم. فقال محمد بن كعب: أصبت، لك مثل أجر المجاهدين. ثم قرأ قول الله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وهذا في اجتهاد محمد بن كعب القرظي أجر المجاهدين. فمن يصلح بين الناس في درجات المجاهدين. ولا يمكن أن نتحدث عن الإصلاح وننسى العام الذي سمي عام الجماعة، والحدث العظيم الذي قال وبشر به النبي صلى الله عليه وسلم في حياته وحدث بعد موته، ألا وهو قوله صلى الله عليه وسلم عن الحسن ابن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وقد كان غلاما صغيرا وهو على المنبر صلى الله عليه وسلم، ويجلس الحسن بجواره فينظر إليه صلى الله عليه وسلم مرة وينظر إلى الناس مرة، ويقول للناس: إن ابني هذا سيد ولعل الله أن يصلح به
بين فئتين عظيمتين من المسلمين، وهذا ما قد كان، وهو من إعجاز النبوة، حيث نعلم أن هناك خلاف حدث بين علي رضي الله عنه ومعاوية رضي الله عنه، ووصل الخلاف بينهما إلى أن أثر شياطين الإنس والجن في المعسكرين حتى جيشت الجيوش، ووصلوا إلى حال اقتتال عظيم جدا كما علمنا في معركة صفين بين علي ومعاوية رضي الله عنهما. وكان لعلي رضي الله عنه مؤيدون كثيرون وكتائب من الجيوش تناصره، وكذلك مع معاوية، بل انقسم المسلمون وانقسم الصحابة الكبار رضوان الله عليهم بينهم. ولما قتل عبد الرحمن بن ملجم علي رضي الله عنه، انتقلت الخلافة من علي إلى الحسن بن علي رضي الله عنه الذي هو خامس الخلفاء الراشدين، وبالتبعية انتقلت كتائب الجيوش المقاتلة مع علي رضي الله عنه تحت سلطان الحسن بن علي رضي الله عنه، وكانت مجهزة لاستقبال جيوش معاوية رضي الله عنه، وكانت هذه الكتائب أمثال الجبال من العدد والكثرة. لكن يسر الله عز وجل أن أوفد معاوية رجلين من قريش، عبد الرحمن بن سمرة وعبد الله بن عامر رضي الله عنهما، لمحاولة إثناء الحسن رضي الله عنه عن القتال. ماذا صنع الحسن رضي الله عنه؟ الحسن رضي الله عنه تعامل مع القضية معاملة الإصلاح، نظر إلى المطلوب أن تحقن دماء المسلمين، المطلوب أن تحفظ بلادهم، المطلوب أن توحد كلمتهم، المطلوب أن يجمعوا على جماعة واحدة وإمام واحد، المطلوب كل هذا لم يكن في ذهن معاوية وقت أن أرسل الرجلين، ولا ذهن الرجلين وقت ما أرسلوا إلى الحسن، لكن الحسن أدرك المطلوب وتعاون مع الرجلين، بل واكتفى بأخذ العهود والمواثيق منهما على أن يوفي معاوية رضي الله عنه، وتنازل عن الخلافة وعن الحكم وعن القتال لأجل وحدة صف المسلمين. وكان ذلك العام الذي اصطلح فيه الحسن بن علي مع معاوية رضي الله عنهما عام الجماعة، حيث اجتمع المسلمون جميعا وانتهت الخلافات التي كانت بينهم وصاروا أمة واحدة مرة أخرى. فلله در الحسن ضرب أروع الأمثلة في الإصلاح بين الناس حينما تنازل عن حقه، فهو الخليفة الخامس الراشد، وتنازل عن هذا الحق لجماعة المسلمين ووحدتهم، ونعم العمل ما صنع، رغم أن كثيرا من المؤيدين له كانوا قد عارضوه فيما صنع، وكانوا قد اشتدوا عليه وقتها في النكير فيما صنع، لكنه لم يتراجع ووقف موقفا جمع فيه المسلمين وأصلح بينهم. فهم السابقون قيمة الإصلاح فجاهدوا لأجلها، فنسأل الله عز وجل أن يرزقنا هذا الخير العظيم بين المسلمين، فكن من الصالحين المصلحين. وأخيرا ينبه الله سبحانه وتعالى أن العقاب إن نزل على قوم فلا ينزل عليهم إن كانوا مصلحين، ومعنى هذا أنهم إن كانوا صالحين وليسوا مصلحين فقد ينزل العذاب. لذلك فلا تكتفي بأن تكون صالحا، بل اجتهد في أن تكون صالحا مصلحا. جعلني الله وإياكم من الصالحين المصلحين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.